خوتي حيدوا عليا، انا غنجاوب بوكريشه وشحال هادي ما خرجت، عطي صوتي باح. اخويا وانت دابا كدوي لنا عاوتاني، واش دابا غنمشيو معاك في شهرين، 3 شهور، 4 شهور وانت كدوي لنا على الحالة المدنية؟ الناموسه ما بغاش تعطيك الحالة المدنية. ما اخويا واش ما كاينش القانون؟ واش ما كاينش؟ ما بغاش تعطيك الحالة المدنية؟ سير اخويا لتاج القانون. واش عاوتاني غتجرو بينا السين تاع عاوتاني 3 شهور، 4 شهور عاوتاني تاع الحالة المدنية؟ السريعة باغا تولد وما لاقياش الحالة المدنية فين دير ولدها ولا دير بنتها ولا ديرها فوق راسها ولا ديرها تحت رجليها. انا والله ما فهمت. خوتي السلام عليكم. وعليكم السلام، كنرحب بكم كاملين. كنقول لكم راه كنطول الغيبة، ايوا اللي ظروف يما بنادم ما مساليش، ولكن ما كتبان لي شي حاجة اللي تافهة، زعما شي حاجة اللي vraiment دون مستوى انك غادي تخرج ديرنا فيديو. هاد الايام ديرنا فيديو على ايه، مطلعه على ايه، دابا تسالات ايه وليتي كتعاطف وليتي عا كطلب، وكان بات ايه ما كانش واعي، كان عليه ما كان عليه، حيت عرفتي القضية حماضت والقضية غتوصل استئناف، لان هاد الحكم ما راضي عليه حتى حد، ان خوك اغتصب البنت، اغتصبها وغرر بها وهي عندها 13 عام وكيستغلها عامين، وحكم ديال 6 شهور ما لا يعقل، لا يعقل وما كيدخلش العقل بصفة نهائية. حنا راه كنعرفوا القانون ديال المغرب وكنعرفوا ما يمكنش الا لما كانوا شي ثغرات في هذا الحكم هذا، ولا كانت شي حاجة، لا كانت شي حاجة ما مدفوعاش هي هذيك. القضاء كيقول داكشي اللي عنده في الملف، الا كانوا حوايج مسحوبين. حنا لينا كل الثقة في القضاء ديالنا، وحنا كنعرفوا هنايا في l'Europe غير باش تغرب شي وحده قاصر ولا بهذا ولا هذا، راه بلا ما تكون قاصر تكون une adulte وترفع عليك دعوه بانك اغتصبتيها وبانك تمشي فيها بحيثه، ما كاين لا هادي ولا هاديك. donc اخوتي نكونوا directs. دابا حيتينا الملف ديال بات ايه وداكشي، حتى الناس اتاكاوك في les commentaires وقالوا لك هادشي انت كطاكي في الدريه، انت اصلا عندك بنت مغتصبه، خصك تقلب على المغتصب اللي اغتصبها، وغادي تجي تقول البنت رضاعه ما ترضعه وداكشي. هادشي راه لا يعقل. وانا ما فهمتش واش عندكم وجه ولا عندكم اش غنقول كاع، اش غنقول، واش عندكم وجه ولا عندكم بانيو جالسين عليه ولا ما فهمتش. انا والله ما فهمت، انا هاد النوع ما كيتفهمش ليا، وليت كنكره نشوفكم كاع وكنكره نتفرج فيكم، لانكم وساخة بمعنى الكلمة. يعني عطيت واحد الصورة للمراة المغربية ولا البنات المغربيات، عطيتهم واحد الصورة فاسدة بمعنى الكلمة. انت انسان حقير، انسان دون مبادئ، انسان انتهازي، انسان كيستغل بنياته. الله يجعل ربي ياخذ فيك الحق في الدنيا قبل الاخرة. عاد دابا ساليتي وغادي تطلعها تاني عند الناموسه. انا ما معاك ما مع الناموسه. عاوتاني الحالة المدنية، غنبداو في فيلم تاع الحالة المدنية، وهذيك غوزينو هي اللي كتعطيك داكشي اللي كتمشي عليه ال tactile. والاخر من عندي انا، اقسم بالله الى حبيب بيس ينادي، حبيب بيس ينادي، راه طيروا تنزلوا، طيروا تنزلوا، طيروا تنزلوا. وهاد الناس اللي كي يخترقوا الحدود ديالهم وكيبغوا يحطونا في واحد الصورة اللي هي ما هياش، راه حبيب بيس ينادي. غادي تكون اليوم ولا غدا ولا بعدو غتكون عبرة لمن يعتبر، لا انت ولا غيرك، لا انت ولا غيرك. donc عيقتو بزاف، بسلتو بزاف. وانا هاد المتابعين اللي متابعينكم وهاد الناس اللي كيدافعوا عليكم، انا ما فهمتش واش المخ عندهم مركب شمال. ولا مركب يمين. ما فهمتش المخ عندهم كيفاش داير، كيفاش كيستوعبوا. كيشوف واحد الانسان اللي كيتلاعب عليهم، كيشوف واحد الانسان اللي هو بنته كيتاجر بناته في انستغرام، في اليوتيوب، في هذا كيستغلهم في المؤخرات ديالهم. وعاد زيد كيضرب في واحد البنت اللي هي بنت قاصر اللي خوه تعدى عليها يمينا وشمالا، وكيخرج بكل وقاحة وكيقول لك اخرتها فلوس. هو دابا غا قولنا كيفاش هاد اخرتها فلوس، غنفكوها وغادي. donc هنايا كضربوا في القضاء ديالنا كما ضربتو في الشرف ديال بناتنا، كيف ما ضربتو في العيالات النساء الحرات المغربيات اللي كيخدموا وكيربيو ولادهم وكيجيبوها من عرق كتافهم، عيالات ماشي رجال، عيالات مطلقات وكيخدموا وكيربوا وليداتهم وكيجيبوها من عرق كتافهم وكيخليهم في احسن المقامات. ما فهمتش انايا كيفاش راجل حاشا واش تكون راجل، ان كيشوف بنته مغتصبه وكيشوف خوه مغتصب واحد البنيته اللي هي صغيرة، وكيجي كيقول لك اخرتها فلوس وخويا غادي يخرج وخويا ما دار والو. حنا ما انا والله العظيم مخي حبس حبس حبس. كنتمنى ان تجاوبوني في ال commentaire، تقولوا لي هادشي اشنو كاين. احنا دابا عاوتاني بدينا في الناموسه، والناموسه مبغاش تعطيني الحالة المدنية وباش تعطينا. واش احنا يا خويا دار القاضي؟ وسير اخويا راه كاين المحكمة كيف قلتي انت، يلاه قلتي البارح ما غاديش نبقى نشارك مشاكلي مع الناس، قلتيها، قلتي المشكل الوحيد وكنصح الناس ما يشاركوش. بديتي عاوتاني، بدينا عاوتاني في الحالة المدنية وبدينا مبغاش تعطينا الحالة المدنية. سير خويا التجا القانون، سير التجا القانون. وكنتمناو السي الحموشي يدخلنا في هاد الوسخ هادو، راه وسخونا، راه ما بقيناش قدينا نهضروا كاع. يعني واش ولينا حنا كاملين في كفه وحده؟ ما يمكنش، ما يمكنش. كنتمنى من السلطات انها تدخل بحال هاد الاوباش، اوباش هاد الخنز اللي كيخرج ولادو وبناتو على السوشيال ميديا وكيتاجر بيهم، لانه كان اب ما غاديش يتاجر بنياتو قاصرات. ولا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي، لا من أب ولا لا من الأم. يعني هادشي vraiment كيحز في النفس بزاف بزاف بزاف. يا ربي تصايب، يا ربي دير تاود الخير. حذاري حذاري خوتي، اللي عجبو الفيديو يلايكيه، بارطاجيه، يدعم القناة. هذا ما نقول لكم، vraiment هادشي كيحز في النفس. انا ما كنبغيش نخرج، كندير فيديو مرة في العام ولا مرة في هذا، ولكن ça m'énerve vraiment. هادشي ولا كيعصب ولا كي énerver ولا كي، ولكن انا معاكم دابا بالمرصاد.